12 سنة ولسه بتضحك؟ اوف، مش حتى بتضحك. انا بعرف البينزح ما بيضحك. مو رجع بلدي؟ ايه. خلص، مش حتى بتضحك. الخسائر اشو كانت؟ خسرت يعني بحدود 50,000 دولار. ليش؟ شو؟ معاملة. معاملك راحوا؟ كلها راحت، وداري راحت، وسيارتي راحت، ايش بضل عندي؟ يعني انت بالاساس كان عندك معمل؟ لك عندي معمل بلاط ومعمل براد. ايه. راحوا. ولا ايش بتشتغل؟ بصلي. يا زلمة انت ما بدهم مين يصبرك، بتصبر حالك لحالك. انا ما بحمل هم شيء، خلص كل شيء راح، الله معه. روح انا وياه، ما ضل حدا هون. بيرجع بيجي غيره. يعني في عم بيقولوا في ركاب هنيك، في عالم. انت من حاس؟ بس في ركاب. بيقولوا لها حاس الصمود، ما؟ هيك بيقولوا لك. قدام في عم يستنوا هيك. ما طالعين هذوليك. رغم كل شيء ابتسامتك ما ضل ركاب قدام يا شباب. خي مو رجع البلد، مو خلصنا من هالقترة، خلص حاج بكفي، مو خلصنا من بيت الاسد، خلص بكفي وبزياده يا زلمة. يا زلمة شد شيلينا بيت الاسد، اشو سوى في هالبلد؟ انا امي ماتت من ورا بيت، من وراهم بقصف الطيران. ايش شلون ما بدي اشيل فيهم؟ داري مدمرة، شلون ما بدي اشيل عليهم؟ طيب ماشي، اقسم بالله العظيم جبت عالم تكسر لي باقي الدار مشان اقدر صبها. اكثر من هيك؟ اكثر من هيك يعني؟ ايش بدي اقول لك؟ ايش قد شايلين؟